السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مرة أخرى في التتمة ديال الفيديو الماضي اللي شفنا فيه هاد ليكزيرسيس هذا كنا بديناه، واليوم غادي نكملوه ان شاء الله. دونك في الفيديو الماضي توقفنا عند لا كيسيون 2 كالكول لا توندونس. دونك هذه هي لا فورميل ديال لا توندونس تي ايتيغال ا فوا تي بلس بي. دونك غادي خصنا نحددو هاد لي بارامتر ا و بي. دونك قبل ما نحددو هاد لي بارامتر نديرو واحد الطابلو بحال هكا. دونك هنا غيكونوا لي زاني، عندنا 4 اني، هنا لي تريمستر، عندنا هنايا 6 تريمستر، عندنا هنايا لي سيري. دونك لا سيري بور شاك دات او لا بور شاك تريمستر. دونك بور شاك تريمستر كاينين هنايا هما. هنا غنديرو واحد لو برودوي ديال تي فوا لا سيري. دونك غادي نديرو واحد فوا 235 غتعطينا 235. pour le trimestre 2 غنديرو جوج فوا 292 غتعطينا 596. donc la même chose pour tous les trimestres jusqu'à la fin. donc من بعد كنديرو واحد لا somme ديال لي تريمستر هي 136. الصوم ديال لي سيري اي تي كتعطينا 5232. واحد لا somme ديال هاد البرودوي هذا تي فوا اي تي كتعطينا 48024. دونك كنديرو واحد تي او كاري يعني تريمستر، كنديرو تي او كاري يعني واحد أس اثنان كتعطينا واحد، جوج على بويسونس دو كتعطينا 4، 3 على بويسونس دو كتعطينا 9. اي لا ميم شوز بور تو لي تريمستر. دونك دابا غادي نحددو هاد لي بارامتر ديال هاد لا توندونس باش نحسبو لا توندونس. دونك بل غادي نحسبو واحد لا مويان ديال التريمستر، يعني تي بار كتساوي لا صوم ديال تي فوا سور ان عطاتينا 136 مقسوم على 16 عطاتينا 8.5. بور ايكغيك بار سي لا صوم ديال ايكغيك تي سور ان ايتيغال 5232 على 16 غتعطينا 327. دونك غادي نحسبو هاد لي بارامتر ديال كيفاش كتحسب. هي فوسي لا فورميل ديالو. دونك كتساوي لا somme ديال تي فوا ايكغيك تي موان ان تي بار ايكغيك بار سور لا somme ديال تي او كاري موان ان تي بار او كاري. دونك لا somme ديال تي فوا ايكغيك هو كنا حسبناه 48 24 48024. ان اللي هي 16، تي بار هي 8.5، ايكغيك بار هي 327 مقسوم على لا somme ديال تي او كاري هو حسبناه 1496 موان 16 ان هي 16 فوا تي بار او كاري هي 8.5 او كاري. دونك غادي تخرج لينا كتساوي 10.447. بور بي غنديرو ايكغيك بار موان تي بار. ايكغيك بار حسبناها 327 موان اللي هي لقينا 10.447 فوا تي بار هي 8.5 غنلقاو صافي 238.2. دونك لا توندونس سي كوم سويت تي تيغال ا اللي هي 10.447 تي، بي هي 238.2. دونك غادي نجيو لو طابلو ونعمرو نكومبليتيو لو طابلو ديالنا. دونك بور لو تريمستر الاولى يعني هاد تي كنعوضوها بشاك تريمستر، يعني مثلا بروغ تريمستر الاول غادي نعوضوها بواحد، يعني غادي نديرو اللي هي 10.447 فوا واحد زائد 232.2. اي بور لو تريمستر 2 غادي نعوضو تي بجوج، تريمستر 3 غادي نعوضو تي بثلاثة، تريمستر 4 غادي نعوضو تي ب4. دونك لا ميم شوز بور tous les trimestres jusqu'à ملي كنلقاو واحد لا صوم ديال 5232. دونك يبقى لينا دابا نحسبو لي كويفيسيون سيزونيير et l'estimation des ventes de l'année 5. donc pour l'année 5 ولا قبل نديرو واحد لو كوفيسيون. دونك كنديرو واحد الطابلو بحال هكا، هنايا خاص بلي تريمستر، هنايا لي زاني يعني عندنا 4 اني. دونك كنزو داك عفوا قبل باردون.
دونك ملي كنلقاو هاد تي كنحسبو هاد لو رابور هذا ديال إيكغيك اولا لي سيري سور لا توندونس. دونك كيفاش كنديرو إيكغيك تي 235 سور لا توندونس على 248 كتعطينا 0.94. دونك قلنا كنديرو هنا لي تريمستر هنا لي زاني. دونك كنشوفو هاد لو رابور هذا بور تريمستر الاول 0.94 pour l'année 1, pour l'année 2 0.92, pour l'année 3 0.93, pour l'année 4 0.91. هي 0.95 0.92 0.93 0.92 pour le trimestre 2. pour trimestre 2 هي هو trimestre 2. donc 1.15 pour l'année 1, 1.08 pour l'année 2, 1.07 pour l'année 3, 0.96 pour l'année 4. donc pour trimestre 3 et pour trimestre 4 pour trimestre 3 0.82 0.77 0.82 0.81. pour l'année 4 ou là pour le trimestre 4 عندنا 1.2 1.1 1.15 1.14. يعني كنتمنى ما نكونش غلط في لي كالكول. يعني الاهم هو لا ميثود كيفاش كيتحسبوا. دونك اما لا كالكول راه ماشي مشكل. دونك كنعتذر الا كان شي فوت ديال لو كالكول. دونك من بعد كنحسبوا واحد لو كوفيسيون هذا كنديرو بور تريمستر واحد الاول كنديرو 0.95 بلس 0.92 بلس 0.90 بلس 0.92 sur 4 تعطينا 0.92. et pour le trimestre 2 كنديرو 1.15 بلس 1.08 بلس 1.07 بلس 1.10 كتعطينا مقسومة على 4 كتعطينا 1.1. pour le trimestre 3 كنديرو 0.82 بلس 0.78 بلس 0.81 بلس 0.82 divisé par 4 كتعطينا 0.80. ça marche. donc après la dernière trimestre c'est 1.21 plus 1,17 plus 1,6 plus 1,15 divisé par 4 ça fait 1,17. donc ça marche. عندنا واحد بارابور على توندونس كنديرو يعني واحد موان لو كوفيسيون يعني 1.92% هادي كتعطينا 8%. يعني موجب يعني غيكون لتحت وديسو. عندنا هنايا واحد ناقص 1.1 كتعطينا واحد الموا يعني 10% يعني غيكون الفوق. يعني بحال هكا الاول كان عندنا لتحت 8%. الاخر كان عندنا من بعد كان عندنا 10% يعني الفوق. وغيولي عندنا عاوتاني لتحت ب20% وغيولي عندنا عاوتاني الفوق بواحد 17%. دونك كنديرو من بعد كنديرو واحد البروفيزيون ديال بور لاني 5 كنديرو بحال هاد الجدول هذا. عندنايا لاني 5 عندنا هنايا لو تريمستر يعني كان عندنا اخر تريمستر هو 16. دونك بور لي تريمستر ديال لاني 5 عندنا 17 18 19 20. عندنا هنايا الطوندونس راه باين كيفاش كتحسب. هي هادي هاد تي كنعوضوها بهاد لي تريمستر كنعوضوها ب 17 بور تريمستر 17 18 19 20. دونك كيخرج لينا هاد لي طوندونس هادو. لي كويفيسيون راه كيبقاو كيف ما هما هنايا. دونك كيتعودوا كيبقاو نفس لي كوفيسيون. من بعد كنديروا واحد لي بريفيزيون ديال لاني 5. دونك كيفاش كنديروا هاد لو كوفيسيون هذا مضروبه في الطوندونس. دونك 416 فوا 0.92 كتعطينا 383. pour le trimestre 17 pour le trimestre 18 عندنا 426 فوا 1,1 عطاتنا 468 pour le trimestre 18. pour
لو تريمستر 19 عندنا 437 فوا 0,80 صافي 350